السلام عليكم شباب، تم الاعلان خويا غالي، قلنا من الصفحة الرسمية نتاع كره القدم نتاع المنتخب التونسي، l'équipe nationale شباب، على خويا غالي القائمة نتاع باش تشاركنا في كاس العالم ان شاء الله. خويا الغالي، قائمة فيها اللي فيها كلام وفيها برشا حاجات، bon فيها حاجات زاد ايجابيه، فيها حاجات زاد سلبيه، لكن خويا الغالي ان شاء الله نوصل لبعيد بالعباد اللي عندنا، ان شاء الله نوصل لحاجة ما احسن وحاجه ما افضل. به شباب، بسم الله ما شاء الله، حاسي اول حاجة سطاتو باش نحكيو عليها خويا الغالي اللي هي القائمه. في حراسة المرمى عندنا احنا ثلاثة حراس اللي باش يمشيو نفسهم احنا في ال coupe d'Arabe، زاد نفسهم باش يمشيو ان شاء الله احنا الكاس افريقيا. في حراسة المرمى ايمن دحمان، بشير بن سعيد، ونور الدين الفرحاتي. ما عندك ما تختار في الدوري التونسي هذاك، عندك ايمن دحمان، بشير، وعندك النور الدين. وانا bon الحارس الثالث نجم تجيبوا اي واحد، ما يقلقش، حتى سليم بوعسكر هذيك حاجة معناها ما تقلقش الشباب. حاسيلو bon في حراسة المرمى ما فماش كلام، هذاك هو الموجود اللي عندنا، دحمان، بشير والبقية معناها موجودين، وفي الاساسيين هو ايمن دحمان وبشير. تو في الدفاع شباب عندنا معتز النفاثي خويا غالي، قلنا ينشط في الدوري السويدي، معناها déjà قلنا ما جاش قلنا التربص هذاك على خاطر قلنا كان مصاب مع المنتخب التونسي الاول، لكن تو ان شاء الله باش يكون موجود، باش حق باش يقدم مردود رائع قلنا في الجهة اليمنى. معناها الحمد لله اللي عندنا قلنا بالحق ظهير ايمن معناها ممتاز كما يان بلدري، هجوميا ممتاز ومتالق ان شاء الله. حاسيلو معاه محمد بن علي، معاه قلنا على الجهة اليسار عندنا قلنا علي معلول ومحمد امين بن حميده، donc زوز على اليمين وزوز على اليسار. بالنسبة لقلبي الدفاع عندنا اربعة خويا الغالي، عندنا ياسين مرياح وحمزة جلاسي تاع الترجي الرياضي التونسي، مروان الصحراوي، وعندك اسامة الحدادي. bon هونيك فما كلام صغير وتوا OK، اسامة توا مروان الصحراوي استدعوه خاطر puisque جابوه حب يتستيوه ولا علينا في الموضوع، لكن اسامة الحدادي معلم اللاعب اللي يزيك هو يزي بالحق. صحيح يمكن قلنا له يقدم معناها في حاجة قبل، لكن تو بالحق اللاعب ماشي في بالنا اللي السيد اعتزل، السيد جا قلنا الجمهور الكل اذا كان ما تمش قلنا معناها جيبانه للقائمه الفارطه، هو ماشي في باله اسامة الحدادي اعتزل وماشي يشوف في امور تاع coaching وماشي يشوف في حاجة اخرى، هذيك معناها فهمت فازة، مش باش يجيبوا القائمة السيد. معناها هذه كان نقطة استفهام، كان استغلوا وجابوا واحد اخر معناها مدافع اخر ولا حاجة، راهو ربي راهم اسامة الحدادي. حاسيلو شباب في الوسط الميدان غادي كيف فما المفاجاة، عندنا فرجاني الساسي وعندنا حسام تقا، عندنا اسماعيل الغربي موجود شباب، محمد الحاج محمود زاد موجود. بالحق محمد الحاج محمود لازم ما تحكيليش، فرجاني ساسي، اسماعيل الغربي، محمد الحاج محمود، يا صاحبي من الاخر، لا تقول لي هذاك ولا هذاك ولا هذاك، من الاخر فرجاني ساسي، اسماعيل الغربي، محمد الحاج محمود. خلينا نشوفوه في ال coupe d'Arabe معلم، لا يزي في الفريق الاول ما خداش فرصته، في الفريق زاد احنا المعلمة في ال coupe d'Arabe زاد مش باش ياخذ فرصته، لا هيك يولي ظلم مباشر للمحمد الحاج محمود. معنا زاد عندنا زاد شهاب الجبالي تاع الترجي الرياضي، محمد علي بن رمضان لاعب الاهلي المصري. Donc شباب محمد علي بن رمضان معناها donc احنا تو نحكيو على معناها زوز حراس مرمى احنا من الاول، معتز النفاتي زاد احنا من الاول، عندك زاد احنا نحكيو احنا على ياسين مرياح من الاول شباب. bon معناها تو حاليا معناها presque عندنا في التشكيلة ديك 8 9 لاعبين من التشكيلة الاولى معناها نتاع من القائمة الاولى نتاع المنتخب التونسي. bon به حاسيلو شباب تو في الهجوم عندنا عمر العيوني. bon اللاعب هذاك فقط دي تعليق قبل ما نقدموا شباب، اللاعب هذاك توا اللي يزي توا تستيناه في قداش من طرف، بس اللاعب خداه فرصته اكثر من اللازم، اكثر من اللي خداها اي شخص اخر يلعب في البطولة التونسية في حاجة مش اكثر، لكن خداه فرصته. السيد ما قدمش، السيد ما وراش بالحق، السيد مش لاهي يكونفيرمي مع المنتخب بالرسمي، نحكي بجد. حاسيلو شباب ان شاء الله خويا الغالي معناها لعل وعساسي سامي طرابلسي هدايا اختارك معناها باش يقول لك انت وقنا ملاعبي وقنا على الجهة اليمين ان شاء الله تفيد. حاسيلو عندنا قنا على الجهة اليمين عندنا خويا غالي قنا عمر العيوني وعندنا نعيم السليتي شباب. bon نعيم السليتي قلنا puisque يلعب في الخليج، donc معناها لازم يكون زاد puisque من القائمة الاولى. عندك نسيم الدنداني اللي جابوه للمنتخب الاول قلنا وما تمش معناها الاستعانة به او ال testage بتاعه، معناها نتصور قلنا انه اللاعب الوطني قلنا شافوا انه قلنا يستحق انه يكون قلنا في ال poste نتاع الهجوم، donc مرحبا بك قلنا نسيم الدنداني، ان شاء الله يعطيك فرصتك في ال coupe d'Arabe هذه، خاطر بالحق لاعب على قادر على انه نحب نشوفوه، نحب نمتعوا عينينا، نحب نراو نسيم الدنداني بالحق نتاع موناكو، بالحق اللاعب متالق مع فريقه معناها الثاني، معناها بسم الله ما شاء الله. حاسيلو شباب معنا زاد ريان، عندنا لاعب النجم الرياضي الساحلي بالحق لاعب متالق، لكن حبيت انه زاد يكون معاه راقي العواني puisque الزوز متالقين شوية مع الفرق نتاعهم. عندك زاد قلنا حازم المستوري. لاعب معناها اللي سجل هدف في مرمى خويا الغالي بيتو، لاعب النصر وحارس المرمى للبرازيل حازم المستوري. بالحق ان شاء الله احنا زاد تاكد ال confirmation نتاعك في ال Coupe d'Arabe، ومعاه بالطبيعة فراس شواط. لكن شباب فقط نقطة استفهام هنيك، OK، فقط نقاط باش نحكيو عليهم. حنبعل المجبري قالك puisque انت مازالت عنده اشكالية نتاع ال Premier League وما زالت عنده وقتها الاشكالية مع الفريق نتاعو، donc قالك يمكن انه باش يلتحق، ما قالكش باش يلتحق confirmation 100%. معناها اذا كان معناها خدي العقوبة نتاعو راه باش يلتحق بالمنتخب، اذا كان ما خداش العقوبة نتاعو والمدرب راه فيه انه يستحقه في التشكيلة نتاعو، راه باش يخليه في التشكيلة نتاعو، ان شاء الله ياخذ التشكيلة نتاعو اساسيه. لكن اذا كان مش باش ياخذ temps de jeu، راهو باش عبارة على انك معناها ما خديتش فرصة بالكدا وضيعت فرصة ما بين يديك نتاع des temps de jeu باش تبرز فيهم اكثر يا حنبعل. به bon زاد قلنا مش هو زاد اللي راهو اللي اختار، خاطر راهو ال Coupe d'Arabe معناها تحب ولا تكره مش تابع ايامات الفيفا، فهمت قصدي شباب؟ زاد عندك خويا الغالي بين قوسين OK لؤي بن فرحات موسى، معناها مازال احنا ليه درجه احنا مع الفريق نتاعو. عندك تو ريان اسمه احنا لعبه اسمه احنا ريان اللومي، وينو السيد متالق توا، لا عايز يعيط له لا في ال U23 ما عيطوش، لا في القائمة الموسعه تاع 35 لاعب ما عيطلوش. قلنا باز هذاك اللاعب confirmé باش يجيبه معلم، وينو؟ والله كان استدعيت زاد الزايون شطي اللي كانوا مصاب وتو راهو به. ريان اللومي السيد بالحق نحب نشوفوه مع المنتخب الاول، سواء Coupe d'Arabe ولا Coupe d'Afrique، اللاعب متالق مع فريقه. حاسيلو الشباب نتصور قلنا الناخب الوطني قلنا يمكن قلنا بعد واحد والا اثنين قلنا من بعد مباراة او الثانية معناها شباب قلنا باش يتم تدعيم المنتخب التونسي بعديد من اللاعبين كما حنبعل المجبري اذا كان معناها سيبوا فريق نتاعو، اذا كان معناها فما زاد لاعبين اخرين كيما ما نعرفش اللي هو ما نعرفش ريان اللومي ان شاء الله يجيبوا، علاش لا. حاسيلو الشباب كيما صار مثلا مع محمد راجر وقت اللي صارت اصابه وقتها لعبنا والتحقوا من بعد. حاسيلو شباب donc خويا الغالي ان شاء الله القائمة هذيك bon قائمة ممتازة الحق تاع ربي، قائمة باهيه معناها ما عندك فيها ما تحكي. لكن من الاخر عندنا احسن في الاحسن، هي ممتازة معناها قائمة ممتازة. لكن خويا الغالي نعطيها خويا غالي 90% 85%، هذيك هي القائمة اللي عندنا معناها بالدوري المحلي وبالنجوم اللي عندنا ينشطوا برا. لكن كنا نجموا نعطيو اكثر لاعبين حقها. حاسيلو شباب فرحت باسماعيل الغربي، فرحت محمد الحاج محمود، فقط تطقنا ناخذ قلنا راي تك تك نتاع الجمهور الرياضي التونسي. عندك رائد الشيخاوي بالنسبة للي يجي قبل المدافعين اللي في القائمة الكل، كيف راقي العواني عنده مكانه. والله صحيح قلنا راقي العواني راهو عنده مكانه شباب، علاش لا معناها بالحق السيد قلنا اللي قدم في مردود محترم مع النجم الرياضي الساحلي. قال لك حتى احمد اولاد باهيه يستحق يكون في القائمة، مش افضل منه عمر العيوني. والله شوف يا صاحبي باش نحكيو راهو هو تو الناخب الوطني تو c'est bon تم استدعاء 35 لاعب، جرب بهم، خرج منهم اللي اللاعبين اللي لازم يكونوا، خرج محمد غربال وخرج الكل معناها فما برشا لاعبين قلنا خرجهم. donc هذاك هو عندنا من الاخر الرضا على القائمة شباب، راهو من الاخر فقط اللي راه انه كان ينجم يكون موجود في وسط القائمة هو راقي العويني، puisque كان ينجم يقدم مردود ممتاز مع المنتخب ان شاء الله، خاطر وقتنا اللي قدم في مردود محترم. لكن الناخب الوطني شاف نظرية اخرى الله اعلم شنو هي. donc شباب ان شاء الله تكون نظرية تاعو صحيحه، ما نجموش نحكموا معناها على الكتاب من الغلاف نتاعو، وان شاء الله يقدم مردود محترم مع المنتخب وعلى الناخب الوطني. شباب من الاخر هذاك هو احسن اللي عندنا في الدوري التونسي. لكن خويا الغالي فما لاعبين ما نحبش نذكروا قلنا اسماء ما يستحقوش الدوري، من تحب ولا تكره من الاخر. حاسيلو شباب فما زاد لاعبين راهو مظلومين منا ولا منا. نحب نعرف قلنا شكون في وسط ال comments، انت حاسب رايك شكون اللاعب اللي انت ترى فيه يستحق انه يكون في وسط القائمة والا ما يستحقش في وسط المنتخب، واعطينا قلنا اللاعب اللي انت تراه انه لازم يكون في وسط المنتخب التونسي في كاس افريقيا. donc في وسط ال comments ال like وال subscribe وال comments، وشكرا لكم.